كل سنة وانتم طيبين. يا رب تكونوا بخير. رمضان كريم علينا وعليكم يا رب. السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ده بقى كان فطارنا بقى في رمضان. تعالوا نشوف هنعمل ايه. هنا كده بقى هنعمل مع بعض سمك صيادية. هنا كده معانا بقى الحلة بتاعتنا. نزلت بيها بزيت ولما سخن كده كنت قطعت البصلة كده ونزلت بيها على الزيت. هنا بقى البصلة بتاعتنا كده نفضل بقى نقلب فيها كده. وهنا قلت بقى اما اجيب طماطمية كده اقطعها لما البصلة بتاعتنا تبدأ كده. احنا مش عايزين نحرقها، بس احنا يعني هنحمرها قوي، بس مش عايزينها تتحرق، لان لو اتحرقت آم، اما بتتحرق بتعمل مرارة وكده، تبقى طعمها مر وكده. فنخلي بالنا بقى واحنا بنعمل في البصل. ونفضل بقى كده نقلب بقى في البصل بتاعنا. نفضل كده نقلب نقلب، هي بدأت تحمر شوية معانا اهي. نفضل بقى كده نقلب في البصل بتاعنا عشان ما يتحرقش مننا. هنا كده بقى هنزل بالطماطمية اللي انا قطعتها. الخطوة دي ممكن تعملوها وممكن ما تعملوهاش. يعني لو عايزين تحبوا يعني تضيفوا طماطم ماشي، ما انتوش عاوزين تضيفوا طماطم عادي. هنا الطماطمية اللي انا ضفتها دي بتحمر شوية في الشوربة بتاعتنا، فانا ضفتها. يعني ممكن كمان ما تضيفوهاش والشوربة بتاعتكم هتبقى لونها بني كده، بس هتلاقوا كده الشوربة بتاعتي اللي انا عاملاها محمرة شوية عشان انا ضفت قرص الطماطم ده بس. وهنا كده بقى نبدأ كده نطلعهم كده على طبق، علشان احنا بقى هنضرب بقى البصلة دي كده والطماطمية دي في الخلاط. وفي نفس الحلة كده نزلت بفص حبهان وتوم. ومعانا برضو السمك بتاعنا، كان معايا كده 3 سمكات. هشوحهم كده برضو. الخطوة دي اختياري، هما بيعملوا البصلة وبعد كده بينزلوا بالمية وبعد كده بيضيفوا عليها السمك. بس انا هنا حبيت بقى اشوح كده السمك كده بحبهان ومستكة وشوية فلفل. هي انا حبيتها كده، كانت حلوة كده يعني. وهنا كده بقى بعد ما ضربت البصلة كده والطماطمية بتاعتنا كده في الخلاط، شوفوا بقى ده اللون اللي بقولكوا عليه، محمرة شوية. وهنا انزل بقى بشوية مية. هنا بقى ممكن ما تضيفوش الطماطمية وهتلاقوها لونها بني، البني الغامق. بس هي بجد كانت حلوة وطعمها حلو.
هنا بقى زودت المية بتاعتنا كده. هنا بكده بقى معانا كده شوية فلفل، وشوية كمون، وشوية قرفة، وده بقى شوية كمون. يعني ضفت فلفل وقرفة وكمون، وكمان ضفت 7 بهارات كده، بس حاجة بسيطة كده، بس ادها طعم حلو بصراحة. وضفت هنا كده شوية ملح، يعني مش فاكرة معلقة ولا ايه، ضفت كده شوية ملح دوم بس. وكمان كنت ضفت توم، وهنضيف كمان توم. هنعمل كده رز بشعرية. هنا بقى كده بنقلب الشعرية بتاعتنا، نحمرها بقى عشان نضيف عليها الرز. وهنا كده بقى الشعرية بتاعتنا اتحمرت. هنا بقى هننزل بقى بالرز، وهنفضل بقى كده نقلب الرز في الشعرية. هنا بقى كده هضيف الملح. انا ضفت كده 3 معالق ملح، 3 ونص، علشان الرز بتاعي 3 مجات ونص. وهفضل كده بقى اقلب في الرز بتاعنا. نفضل بقى نقلب. وهنا بقى هنضيف المية بتاعتنا، ونقلب بقى كده المية في الرز. هنغطي بقى الرز بتاعنا ونسيبه. ودي بقى كانت الصيادية بتاعتنا، ودي السلطة بقى بتاعتنا اللي هنعملها مع بعض. هنقطع بقى كده مع بعض كده السلطة بتاعتنا. هنا كده بقى بقطع الخيار، وهنا خلصت بعد كده تقطيع الخيار. بقى نقطع الفلفل بتاعنا
العادي. وهنا كمان الفلفل الحار بتاعنا. بقى الطماطم بتاعتنا. وهنا كده بقى معانا كده جزر هنبشره كده. معانا المبشرة بتاعتنا، بس نخلي بالنا واحنا بنبشر. انا بشرت هنا جزرتين كده، كمان ابشر بقى الجزرة التانية. وهنا كمان خلصت كده بشر الجزر بقى. هنقطع بقى الجرجير كده مع بعض. انا بعمله كده بالمقص. هنا بقى كده الجزر واحنا بشرينه مع بعض. هنبدأ كده بقى نقطع كده الجرجير. انا كده بقصقصه كده بالمقص بيبقى حلو. وبقى السلطة كلها كده بقى هقطع بقى كل الطماطم كده وهقلب كل بقى السلطة بتاعتنا كده مع بعض بقى. وبرش عليهم بقى الملح وشوية فلفل. وكده بخلص السلطة بقى بتاعتنا. وده هنا بقى بعد ما غرفنا الأكل بتاعنا. كان ده الرز بشعرية، وده السمك اللي بصيادية، وده السمك المشوي، ودي الشوربة، وزيتون، وطبق السلطة، وعصير برتقال.